السلام عليكم ومرحبا بكم معايا فيديو جديد. نتمنىكم تكونوا جميعا بخير وعلى الف خير. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو بغيت نتقاسم معكم استعمالات مميزه رائعه وزوينه بزاف بزاف وغتعاونكم في الكوزينه، وهي استعمالات ديال هذه القطعه هذه. بزاف الناس اللي عندهم ما كيعرفوش الاستعمال ديالها، يخدموا بها ولا كيقشروا بها فقط الخضره. اذا فانا غنوريكم كل جزء منها لاش كيصلاح. اذا فهاد الجزء العلوي هذا اللي كنقشر به الخضره، اذا فهذا صالح لتقشير الخضره، وعنده استعمالات اخرى هي اننا كنقشروا به حتى الحوت. يعني فاش كتشريو شي حوته كبيره اللي فيها القشره، اذا دابا ما عنديش الحوت واجد باش نشارك معكم، يعني كتحطوها هكذا حداكم وكتقشروها، يعني عوض ما تبقاو تكرطوها بالموس فكتقشروها، كدوزوا عليها هكذا بهاد البلاصه المسننه اللي الفوق، فكتقشرها ممتازه رائعه كتجي زوينه بزاف. كذلك الاستعمال الثاني لهذا الجزء الثاني اللي في القطعه، فانا غادي نوريكم بزاف الاستعمالات به. فاول شيء ممكن تقطعوا به الخضره هكذا بشكل طولي كيف كتشوفوا، فكنقطعوا به اي خضره اللي بغيتو. كنقطعوا به الخيار الا بغينا نزينوا به السلطه، كيولي هكذا رقيق، ممكن طويوه ديروا على شكل وريضات، ديروا فيه كيف ما بغيتو. ممكن نقطعوا به كذلك البنان بشكل طولي كبير الا بغينا نشفوه ونديروه يعني فاكهه مجففه، تقطعوا به اللي بغيتو. كذلك ممكن تقطعوا عوض ما ديروا هكذا بشكل طولي تشدوها هكذا. هانتو غير الطريقه باش كتشدوا الخضره هي اللي كتحكم في التقطيع. الا شديتوه هكذا مايل فغادي نقطعوه طويل، الا شديتوه هكذا واقف فكيجيو القطع رقيقه وصغيره زوينه رائعه. اذا دابا نمشيو للمكان الثالث في القطعه، وهو هاد السنينات هادو. فهانتوما كتشوفوا معايا، فممكن اننا نديرو بهم احسن سلطه بجميع الخضر اللي عندكم. ديروها الطريقه الخيار، ديروها هكذا كيف كتشوفوا، يعني الخيزو، ديروها الباربه، فكلها الخضيره كتجي هكذا رائعه، كتجي مقطعه بالطول اللي بغيتو. يعني الا بغيتوها تجي اطول من هكذا فتشدوا الخضره هكذا بالطول وانتم غادين، يعني كتضربوا هكذا كتقطعوا. هاد المكان اللي لتحت، هاد القطعه اللي في الاسفل، فكنقطع بها الا بغيت الخضر مخلله، يعني الا بغيت نرقد الخضره فكنديرها الطريقه هذه كتجي زوينه شهوه منها في الشكل. كنديرها اللفت وكنديرها الخيار وخيزو. اذا فكنقطعهم كاملين بهذا الشكل وكنجمعهم هكذا في قريعات وكنخللهم ان شاء الله فيديو مقبل نشارك معكم طريقتي في تخليل الخضروات، فكتجي زوينه شهوه منها. اذا دائما كنخلي لهاد الثلاثه، خيزو واللفت والخيار، بنفس الطريقه كلهم كنقطعهم بحال هكذا، كيجيو بهذا الشكل هكذا مسنن زوينين مذكرين، فكيجيو ساهلين. يعني ممكن نقطعوا بهم اي شيء بغينا نزينوا به. ممكن تقطعوا به حتى الجبن الا بغيتوا هكذا تزينوا به السلطه ويعطيكم واحد الشكل اللي هو زوين بزاف. فكذلك ممكن تقطعوا بهذه الطريقه وتزينوا به السلطه ديالكم. اذا هذا هو الدور. هاد البلاصه التحتانيه شي مرات كنقطع به حتى الحلوى كيف كتشوفوا عندي في القناه، فشي مرات كندير لكم الحلوى هكذا في الصينيه ديال الفرن كبيره، يعني عوض ما نبقاو نديروا القوالب ديال الحلويات ونقطعوا، فكنديرها على قد الطاوه كامله حتى كطيب نخرجها من الفرن عاد كنقطعوا. اذا عوض ما تقطعوا بالموس فممكن انكم تقطعوا بهاد الجهه السفلى، يعني فكيجي فيها التدرجات، وهذا الشكل اللي هو زوين بزاف رائع. اذا هانتوما كيف شفتوا، اذا انا بديت لكم دابا بخيزو والطرق اللي ممكن اننا نقطعوا بها. هانتوما شوفوا معايا، فكيجي هكذا بشكل طولي، كيجي بشكل دوائر صغيره الا بغيتو. اذا لو انني بديت بالدوائر كان غيجي كله دائري، دابا لانني قصت ملي هكذا درت بالطول فجا بحال هكذا. اذا هانتوما انا غنخدم معكم حتى بطاطا، تشوفوا معايا كي كندير لها. اذا فبطاطا حتى هي من بعد ما كتقشروها، واخا انا هاد الموس عندي شويه بدا كيحفى لانني كنخدم بيه بزاف. اذا فكتقشروا الا عندكم هكذا شي ضربه في الخضره في بطاطا ولا شي حاجه باش ما تخسروهاش كتبقى زوينه. فهاد اللعيبه هكذا اللي في الجنب فكنقيسوا بها هكذا فكتحيدها بكل سهوله. هذا هو الدور ديالها. اذا انا وريتكم هاد اللي في الجنب كنحيدوا بها اي حاجه هكذا زايده في الخضره ولا بغينا نقيو بها فكنحيدوا بها. دابا نوريكم استعمال او البلاصه الاخرى اللي في القطاعه. اذا هاد الدوائر كيف شفتوا انا قطعتهم معكم في خيزو، ولكن ما قطع الدوائر حتى كنت نقص منه لانني قطعته بشكل طولي. اذا لا خديتوا الخضره ديالكم نيشان وقطعتوها بحال هكذا دوائر فكتجي هكذا بحال شيبس. اذا كتجي هكذا غزاله وزوينه ورقيقه بسرعه كطيب لكم. اذا شي مرات كندير بحال هكذا كنقطعها وكندهن الطاوه بالقطيره ديال الزويته ولا كنفرش فيها ورق الطبخ وكندخلها للفرن، فكتقرمش وكتجي زوينه وكطيب بسرعه لانها رقيقه بزاف، كتجي شيبس رائعه وصحيه. اذا دابا نوريكم هاد
الجزء اخر عطيتكم وريتكم هاد الفوقاني، هاد اللي في الجنب يعني جوج، وهاد الثالثه اللي كنقطعوا بها شيبس والاشكال الطوليه وغيرها. وريتكم كذلك هاد الشكل، ها نتوما نخدموا معكم من جديد. ممكن الا بغيتوا الخضره تجيكم طويله اكثر في التقطيع، يعني بغيتوا تزينوا بها السلطه وبغيتوها طويله، فخليوا الخضره على الطول ديالها. مثلا القرعه الخضراء فعلى الطول ديالها خيزو كذلك، فكيجيو زوينين رائعين في السلطات. بالنسبه للبطاطا فاش كندير لها بحال هكذا، فكنخدمها يعني هكذا، كنطيبها مع البيض، هذيك بطاطا ديال العش، ولا نجمع بحال هكذا خيزو محكوك، بطاطا محكوكه، وكنديروا معاهم البيض كذلك، وكنطيبهم على شكل طورطيه في المقله ولا في الفرن. راه سبق لي وشاركتها معكم في القناه بزاف د المرات. اذا هاد البلايصه هذه فكنحكوا فيها اي حاجه بغيناها تجينا محكوكه بحال معصوره، ولكن كتجي ميها، يعني الحاجه اللي بغيناها محكوكه فعلا. بحال مثلا بطاطا الا بغيتو هكذا محكوكه رقيقه باش ديروها مثلا ماسك للوجه، ولا بغيتو تحكوا الثومه، ولا كذلك كنحك فيها حتى الزنجبيل، سكينجبير طري، يعني حتى هو اللي كنت باغيه نستعملو، فكناخذو كنحكو هكذا كيجي بحال معصور، كيجي محكوك رقيق وزوين. اذا بالنسبه لهاد الجهه هذه اللي كتخرج لي الاشكال بالطول هكذا رقيقه بالطول، فممكن انكم عوض ما تبقاو غير غاديين نيشان، فممكن ديو تجيبوا الخضره فتجي انها محكوكه رقيقه شي شويه. اذا هذه كيف شفتوا معايا. فدابا وريتكم شوفوا شحال من جهه اللي وريتكم فيها التقطاع، فالست الجهات في هذه القطاعه. اذا هي الجهه السادسه اللي في الاسفل، ها انتم كتشوفوا معايا. شي مرات كنقطعها بهذا الشكل كنزين بها الطويجين، كتجي هكذا بشكل مختلف وزوين بزاف. ولا ممكن كذلك نديروها فريت الا بغينا نقلي ولا شي حاجه، فنديروها هكذا بهذا الشكل هذا من باب التغيير. اذا عوض ما نقطعوا دوائر فكنديروها بحال هكذا بهذه التدرجات، وهذا الشكل زوين، يعني زوين يعجب وليداتكم. هنايا نمشيو للقرعه الخضراء ولا ليشو ولا اي خضره بغيتو تقطعوها. انا بالنسبه ليا فليشو كيجيني ساهل في التقطاع هكذا، الا بغيت ندير به زعلوك ولا شي حاجه فغير كنشد ليشو وكنقطعو بهادي مثلا بحال هكذا، كنبقى ندوز عليه، كنبقى غاده بحال هكذا بشكل طولي وهو كيتقطع. ولا كذلك كنقطعو بهذيك البلاصه اللي كنقشروا بها الخضره، هذيك اللي كنقشروا بها الخضره عوض ما تقشروا فكنشدوا ليه الشو، كنبقاو هكذا غادي هابطين معاه وهو كيتقطع لينا رقيق وزوين. ممكن تشرملوه بهذه الطريقه، ديروا به اللي بغيتو زعلوك. راه شاركت معكم عده وصفات في القناه بليشو محكوك. كذلك القرعه الخضراء، القرعه الحمراء عفوا، كيف شفتوا معايا حكيتها لكم شحال من مره، درت بها مربى كونفيتور شرمناها. اذا فسهل اننا نحكوها بهذه القطعه هذه. كذلك ممكن الا بغيتو تعسلوها، تبخروها مثلا، تقطعوها بحال هكذا بهذه الشكيلات، فكيجيو زوينين رائعين في التقديم. اذا ها نتوما كتشوفوا معايا. كذلك كنقطعوا بها كيف قلت لكم الفرomage، هاد الاله هذه زوينه بزاف الفرماج. فالا بغيت نحكوها هكذا بشكل طولي كنديروا في هاد اللي حكيت بها خيزو بطاطا. الا بغيت نقطعوا نزين به السلطات كنقطع بهاد اللي قطعت بها الاشكال ديال المخللات بهادي، فكلهم اشكال زوينين وكتصلح لانواع عديده من الخضروات كنوجدوا بها السلطات. نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. الى عجبكم واستفدتوا منه ما تنساوش كيف على دعم القناه، تخليوا لنا الاعجاب ديالكم، وكذلك تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والاحباب باش تعم الفائده باذن الله. شكرا جزيلا على وفائكم، السلام عليكم.